هام وعاجل. خبر إعلان السي محمد وهبي كمدرب وكربان وكقائد المنتخب الوطني المغربي la Coupe du monde على كأس العالم 2026، أمريكا، مكسيك وكندا. غادي دار اليوم ان شاء الله بالله ندوه صحفية مع 9 ولا مع 10 ديال الليل باش يتم الاعلان الرسمي ديال السي محمد وهبي بطل العالم اقل من 20 سنة. الغريب في الامر هو انه الناخب الوطني وليد الركراكي السابق المدرب ديال المغرب ما غاديش يكون حاضر في هذه الندوة هذه. علاش؟ الله اعلم. المهم ما كدارش، ولكن كنحترموا الراي ديالو. على اي نتمناو ان شاء الله باذن الله نشوفوا يعني دماء جديدة تضخ في يعني المنتخب الوطني المغربي من طرف المدرب والناخب وبطل العالم السي محمد وهبي. donc هادشي علاش ان شاء الله باذن الله حنا غادي نشوفوا اشنو غادي يقولوا في حول الله.